التورنادو رونالدو. اسمع اسمع اسمع. صاروخ. كيليان مبابي يوصل رقم كريستيانو رونالدو التاريخي مع ريال مدريد، الرقم اللي موصل له حتى ملاعبي بخلاف كريستيانو رونالدو، يوصل له كيليان مبابي ويعدل الرقم هذايا مع كريستيانو. ما حطمش الرقم، اما عدل الرقم مع كريستيانو. 59 هدف في عام واحد، في عام واحد كيليان مبابي يوصل لرقم كريستيانو رونالدو التاريخي. تخيل تخيل الرقم هذا، 59 هدف مع ريال مدريد في عام واحد. هذا كريستيانو الأستاذ وهذا كيليان مبابي التلميذ. تصور انت التلميذ يوصل للرقم الاستاذ نتاعو. هذه تصويرة مبابي وهو صغير متصور مع كريستيانو رونالدو. واليوم شوف شكون يحط له commentaire، الاستاذ نتاعو كريستيانو رونالدو يعلق على ال post اللي هبطه كيليان مبابي في الانستغرام. وهكا خلينا نقولوا اللي زوز الملاعبيه هذوما باش يدخلوا في تاريخ الريال. كيليان مبابي يكتب التاريخ مع ريال مدريد ومازال باش يكتب التاريخ. قولي في التعليقات، باش يفوت كيليان مبابي ارقام كريستيانو رونالدو في ريال مدريد، نعم او لا؟